ده واجب كل مواطن تجاه بلده ايا كان، لازم تنزل تقول صوتك ايا كان صوتك، هو ده واجبك تجاه الوطن. وانا بعمل واجبات تجاه الوطن، انا بخاف على الوطن ده، ولازم كلنا يبقى عندنا نفس الرساله وكلنا يبقى عندنا نفس الانتماء. لازم تخاف على وطنك. اديك شايف اللي حواليك بيحصل، كل شويه بيحصل كارثه في بلد، كل شويه بيحصل كل حاجه في بلد. خدوا بالكم، احنا عشان مرتاحين دلوقتي مش واخدين بالنا، لكن اي هزه هتجيلنا هندفع ثمنها غالي. فانا بقول لكم انزلوا وشاركوا لان ده واجبك. شكرا يا استاذ.